السلام عليكم متتبعي قناة سلالة الدمال الأصيلية، كنتمنى إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة، نتمنى لكم الخير والتيسير إن شاء الله. بالنسبة للفيديو ديال اليوم الإخوان، غنشاركو معكم هاد جوج خروفات اللي خدا عندنا متتبع الصفحة رضوان من مدينة الدار البيضاء، ودرنا معاه اليوم باش نصيفطوهم ليه إن شاء الله. رضوان déjà خدا عندنا شحال هادي تقريبا شي 5 وولدو ليه، عجباتو السلعة الله يبارك، واليوم تقضى عندنا هاد الجوج. نتمناو ليه التيسير، دعوا مع السي رضوان بالتيسير والله يسخر ليه لينا وليكم الإخوان. واليوم إن شاء الله راه خرجناهم، نعطيوهم الماكلة ديالهم حيت غنمشيو في الكار، والله يسر لجميع الإخوان. واللي بغى الخروفات الإخوان ها الرقم الهاتف في الفيديو، ومرحبا 06 17 19 64 89. الله يسر للجميع. احنا عطيناهم العلف ديالهم باش يعني يكونوا شبعانات يمشيو مرتاحات في الكار. بالنسبة للبلاصه فاش كيكونوا في الكار راه كاينه بلاصة ديالهم خاص، يعني ما حيت الاخوان كيسولوني ياك ما يطرى لهم والو في الكار ولا ياك ما يتكرفصوا. بالنسبة للاخوان راه دابا تشوفوا في الفيديو البلاصة فاش كيكونوا، كتكون واحد البلاصة يعني كيمشيو فيها مرتاحات، كيمشيو واقفات يعني مرتاحات، ما كاين حتى مشكل كما كتشوفوا دابا في الفيديو. يعني كاينه بلاصة ديالهم كيمشيو مرتاحات.